زراعة وتهدر أما بقليله زمارة إيو ومسحت تمشيو خاصة ولاية معاملتي حطوا سدنا زي هذا يرجع مجنين فعلى بكاكانا تقولنا تقولنا سلازي كم كريستيانا لا يحد مثلا زين تيجين تلعبينا كم استرحنا كم فلتو أجد سنة ألو ما من تساوي كلام من تساوي نبني نجوا كل كلام نقول نجار صلوت عبدي هواي قال تاسو صلوت يا صاحب قدام صلوت نحن كنا دكما عديك على الناس بالعلمتن فطرن لا تصفى من حام كقطع سجنا دخلنا نتأنكر كده أما دي مرة بسنا أنت يا دنيا تدوي زلوا زلوا وليه ما يكون ينتهي على دنيا سلازي نحن دكما عديك على الناس ورعرسي كم تصفى النتن فطرن لا تصفى من حام كقطع عرسي أبد يومنا يومنا دايما نتأنكر Pertama itu waktu azan kami sana mau datang kalau dia sana dia tanggap welcome Farad dia tanggap dengan betesan dia tanggap duluan itu mudah tu نعملها مصدر تداول مع أطراف النظام نعم تعمل على أنتي الكير كمودي أطراف هذا كان عند بلاد ما كاتل زيادة بالبتان وإما مثل زيادة أصح زيادة بالبتان وإما مثل زيادة زي ما نتاونا نعملها بالبتان نعملها كل مسلمين النجار من بعد هذا ناب أملاك نملاك تحيي ما يكون بنهاية ناب أملاك نملاك إيو أبدا تريد تسأل على عشرة 14 الذين ليس إسرائيل برم جاء أملاك تنزيل الله تملسوا كون أعطاكم تملسوا أنا خاف كل إياك جتكم ملسوا كل سياقكم كل أصل كل شيء من دايمرو أبي أخذ دي كابتن مجمع هذا أنا يوم زيادة مسألة عن الجنة مثلا كنا عبن كنا الناس نأخذ الأرمن ضمن الناس مثلا الموضوع تدخل أيضا سيدان نودكتنا نتطعنا مسألة كي تقدر تهلون الزمن نحن كم يقدر نخاوف كن وصل الزمن ترينا سال سايدنا نحن نعمل كن تتنو نكلونا نزي إنه يقدر عمله برجس أتي مجمع الزمن نحن بدنا نقول لنا المقام نحن ما نعرف من الرأي هنا المقام أمور داتو تقولوا من الزيادة اللي بدنا كعوكو كنا نزور ويدما نعو كنوصل لنخدم دما أملا من لاس مخالينا الذي الذي مودعنا تاع أبدي زرعنا نفسه عتقي بالوباد لنا كله كنصبر كنحاكم نغلم زيادة من نصاب عتقي تعاقدنا كي ودع من البعض أقول سنة ألنا لبنك كي منم كأزمان منم كيفران منم كعبنا كي نبرمو عمود داخلنا السماوات سنة كي تقبلنا كنتبه جابير سوعنا له لا إحنا نرجعنا كنا جابير دانا كاريو تسمع عليه لازم نرجع تعمل هذا لما حد يقرر لنا أي
اشتي كابتي في المعرض سنحنا حدا نقرأت كلمة زخاخري بس مبادرني زي جروب تبتي زلوا يمكن هذا دانا هنا مزمور نحبار مزمور جبنا قصة سيف جبرينا رأيتي أرستنا فتنا نسمعنا فتنا اليوم مبالغ جي تي أنا بحبك على إجازة كمزخاخر فلنا سنقيمنا جزانا هجنا كي لا أمرنا كلت إجازة تلاقيمو ويسلس إجازة تلاقيم إجازة أبزمن أنا خا حزنا كي حزنا تلك الناس توا قالوا بزمن أنا لذي فتنا مالت واقع مخفل أملاق بعد فتنا من قصة سمعت شيء بهوا ويتنا يسوع كريستوس أبقرات زترخبت عنكي تمس أجي أتي نتعمق أتي أزدلياس زلوا كله تدلنا زبلة كله كفيلنا نعد عنكيا لازم ما ننسى سمياتي يشتي فتنة تفكي الناس عبوا قال يشتي فتنة قد من نخل فتنة برجع نخل الناس مسواقا نايم ننسى سميات ما ننسى سميات أتوس كن دي تخفل دمنا خدم كريستوس بيخدم دم نسخ كريستوس فسيس نحنا دمنا خفس سمو أفتنا أو كنبل بيتكشان سيار أبز أو زبالة بقال كريستوس يتزارب بيتكشان كان كاتب قال أملاك كاتب أفتنا نايم حكي كريستيان تخيكم أفتنا هيوتكم ولا حكي كنت أفتنا تن أملاك كاتب تسأجاي يأخلوكم أو نستعلو تسأجاي يأخلوك قالوا كله تحمانك عبنا قرايكم بس كان تموتك بهيوت نخيت موت ينعي أولاد زكاة سني يبلنا الأمر بس كان ولا تموتكم تتساقوا خمسي أنا بس كان تساقيو تايلون بويتنا كريستوس توم كردسان أب رأي يوحنس تايلون يمحاتيتهم عو بزبالة دمسخاء أو قدسن حكينيان بويتها كسع معاسيخا زيت فرد في الدخارينا مخيناتو دم نصحات يفسسالو نصحان سبات يتصرفلو أبز عالم نزي عالم نصحون حكينيان زبالة تساقيو نريئا لنا كسع معاسيخا حنا دمنا زيت فرد النابلو عاوز بدل دمسي يتقرعون يروم تنبلس أملاكن اتفتنا دمس الناس كأن من مسرات عالم أملاكنا عنا زدالو ونقرين صدقوا نفس وقفهم دما سعدا خدان توهبوا كم يوم تقرأنا بقول سعدا خدان إحنا أبسماي حجي عننا خير زلوسي سعدا خدان لباسنا استيفانوس أمنير إنينيو بسماي واحد استخفي تريبو زور له زنبرة كن أمان نتأمل كن كريك قال مخياتو تسألقاي يا عابي تسألقاي يا أملا تسألقاي فتنا نلعب زخونا يكون فتنا تقاتي منا فتنا إلنا همان كين صور انتايو زي بقع واقع كريستوس أدم زخوف الواقعس نتي كريستوس زخوف الواقع نتي كريستوس زدخف لنا واقعس واقع تخفي للي واقع تردي إن الله مبادئ لازم تاي لبويت يسوع كريستوس كل سلام كله التوم كم أتاتهم انتم سعدا زخدم كقتلوا زلوهم بسقطهم باروتن أحواتهم كسع زملوا دينا يقولوا زلوا كريستوس دينا نايتهم كريستان دمس حساب زمل إذن تاي تدم مسكري قائل نحو أبيك أتيبو تدم من تاي جيرو أبسماي تريعو
ደም ከአሁን ጊዜ ምስክሪ ስለዚህ ዝኾነ ይኹን ፈተና ገጥመና ሁሉስ ከመሐድሽ ነገር ሐዋርያ ጴጥሮስ መልእክት ተጽፎሎም ኩሎ ኣብ ግዜ ፈተና ይጽፎሎም እንተይሉ ከመይ ጌሮም ካብ ፈተና ከምልጡ ዝኽእልሉ መንገዲ ክረኽቡ ምኽንኻዊ ሐዋርያ ጳውሎስ ጴጥሮስ እዮም ዝደልዩ ነይሮም ተምእመን ንሳቶም ግን እንታይ ኢሎሞ ኣብቲ ፈተና ጽንዑ ከመይ ጌሮም ክመልኡ ይኽእሉ ይኮነን ከመይ ጌርካ ክመልኡ ኽእል ዝተነገሮም ነይሩ ብዙሕ መምልኦ ቦታ ምሕድ ጎዳጉዲ እውን ነይሩ ግን እቲ ምሕድ ጎዳጉዲ ኔቹራልን ንፈልጦ ኢና እንስሳታት ከመን ብባህርያዊ ተፈጥሮም ክህደኑ ከለዉ ከመይ ጌሮም የምልጡ ይፈልጡ እዮም ንሕና ግን በርኣያ ኣምላኽ ተፈጠርናስ ሰማያዊ ነገር እንትንብል ሰማይ ነገር ንሰማይ ንርኢ እንተይናስ እቲ ፈተና ልክዕ ከምቲ ዕንቂ ዘለካ ከፊልካ ትእቶ መንግስቲ ሰማይ ዘለካ ኩሉ ስለዚ እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ፈተና ክንጽንዕ ይጽናዕና እቲ ምስ ሓዋርያት ዝነበረ ኣምላኽ ሕጂ ከዓ ኣብ ፈተና ክንጽንዕ መንፈስ ቅዱስ ይረኣኸልና ካብዚ ቀፂሉ ቅድሚ ሓውና ዲያቆን ገብረ እግዚአብሔር ትምህርቲ ኣገልግሎት ኣብ ቤተ ክርስቲያን ስማዕና ካብ ምእመናን ብሓባር ሓንቲ መዝሙር ክንዘምር ኩላትና ንፈልጥ ኣብ ሓንሳብ እግዚአብሔር ሰናዩ Amen.